عليكم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهات التطريز الفلسطيني. أنا ربا، وفيديو اليوم إن شاء الله رح أفرجيكم فيه كيف تخيطوا على قطعة من الجينز. تجيني كتير أسئلة على كيف نطرز على أقمشة غير قماش الإتامين، وإحنا سبق وحكينا عن هذا الموضوع بشكل سريع لما حكينا أو عملنا فيديو كيف نطرز على تي شيرت. ممكن ترجعوا تشوفوا هذا الفيديو. فيديو اليوم إن شاء الله حيكون هيك بخطوات بسيطة وسريعة يفرجيكم شو الخطوات اللي بنعملها. طبعا اللي بينطبق على الجينز بينطبق على أي قماش تاني صعب انك تخيطي عليه، فهذا اللي رح نحكي عنه لليوم. خلونا نبدأ. اول شي خلينا نحكي بشكل سريع عن شو القماش اللي بينفع نطرز عليه وشو القماش اللي ما بينفع انه نطرز عليه مباشرة. طبعا الأقمشة اللي بينفع انه نطرز عليها هي أقمشة منسوجة بطريقة الأوبن ويف. طريقة الأوبن ويف هي طريقة بينسجوا فيها القماش بحيث انه تكون الأسطر مقسمة المسافة بيناتهم بالتساوي، ونفس الشي بالنسبة للأعمدة، وبيكون فيها فتحات، فبالتالي بيكون شكل القماشة كأنها زي شبكة إذا بتدققي فيها، والفتحات تبعتها المسافة بينهم متساوية، بصير عندي كأنه مربعات بهاي القماش متساوية بالحجم من ناحية طول وعرض. فهذا القماش بنفع نخيط عليه مباشرة لسببين. السبب الأول إنه إذا أنت عملتي غرزة إكس على واحد من هدول المربعات، لو إجيتي تعملي على المربع الثاني غرزة الإكس حتطلع عندك نفس الحجم، وبالتالي كل غرز الإكس اللي أنت حتعمليها حتكون متساوية بالحجم. هذا أولا. ثانيا لأنه مقسم لمربعات وشكله مثل شبكة وفي فتحات، فأنت بتعرفي من وين تدخلي الإبرة ومن وين تطلعيها، وبالتالي تقدري تشكلي الإكس بسهولة من غير ما تتحيري وين أنا لازم أحط هاي الإبرة عشان تطلع عندي الإكس، وكيف لازم أخلي الإكس هذا يطلع بالضبط زي الإكس اللي قبله وإلى آخره. فهدول الأقمشة بيكون السهل جدا إنه نخيط عليهم. طبعا أكبر مثال لهيك نوع من الأقمشة اللي هو قماش الإتامين اللي إحنا بنستخدمه بالتطريز الفلسطيني لعمل أشياء للبيت مثل كرن، معلقات، كوسترات إلى آخره. فقماش الإتامين زي ما أنتم شايفين هاي القماشة مقسم لأسطر يعني عمودية وأفقية، المسافة بيناتهم متساوية وفي فتحات شكله زي الشبكة، فالفتحات هاي المسافة بيناتهم متساوية، فالمربعات كلها عندي متساوية الحجم، بالتالي بقدر أخيط عليه غرزة الإكس بكل سهولة وبقدر أعرف من وين أبلش ومن وين أنتهي بالإبرة. فهذا أول مثال لقماش أنت ممكن تخيطي عليه مباشرة. طبعا مش قماش الإتامين هو القماش الوحيد بهاي المجموعة. في مثلا عندي هذا القماش مش إتامين، أعتقد إنه هذا القماش لنن، وهذا كمان القماش زي ما أنتم شايفين منسوج بطريقة الأوبن ويف، وبالتالي بنقدر نخيط عليه مباشرة، مع إنه فتحاته هون أدق بكتير من قماش الإتامين وممكن يغلبنا شوية بالخياطة، بس استيل بنقدر نخيط عليه مباشرة لأنه بنعرف من وين نبلش من وين ننتهي، وكل الغرز لو بلشنا حتكون متساوية بالحجم. فهذا كمان قماش بنفع تخيطي عليه. كمان رح أفرجيكم هاي القماشة، هاي قماشة الشالات اللي بنخيط عليها الشال ببلادنا. كمان هاي القماشة ممكن نخيط عليها مباشرة من دون أي قماش يساعدنا لأنه برضو منسوجة بطريقة الأوبن ويف. هلأ في ناس ممكن تتغلب إنها تخيط عليه مباشرة لأنه الفتحات كتير دقيقة والأسطر تبعته كتير ناعمة، وممكن تستخدم معه قماش الماركة حتى يساعدها، بس إذا أنت بدك تخيطي عليه لحاله ممكن إنك تخيطي عليه أو ترزي عليه مباشرة. أما إذا أنت استصعبتي منه لأنه فتحاته كتير صغيرة وحبيتي إنك تستخدمي معه قماش الماركة كمان ما في مشكلة. فهذا بالنسبة للأقمشة اللي ممكن نطرز عليها. طبعا هلا الأقمشة اللي مش ممكن إنه نطرز عليها مباشرة هي الأقمشة اللي مش منسوجة بطريقة الأوبن ويف، مثل قماشة الجينز. طبعا قماشة الجينز مثل ما أنتم شايفين ما فيها أي فتحات، ما في أسطر، ما في أعمدة، مش عارفين وين الشبكة موجودة وين نبلش بالإبرة وين ننتهي. ما بنعرف كيف نشكل الإكس بحجم معين، ولو شكلنا أول إكس ما بنقدر نعرف كيف نشكل الإكسات التانيين بحيث أنهم يكونوا بنفس الحجم من ناحية طول وعرض، وما بنقدر نعرف كيف نبعد المسافات. يعني مثلا أنا لو عندي غرزة أو أكمل غرزة بسطر رقم 1 وبعدين عندي غرز بسطر رقم 5، ما بعرف أقدر كيف أنتقل لسطر 5، يعني شو المسافة بالضبط حتكون. طبعا عشان هيك صعب نخيط على هيك نوع من الأقمشة. طبعا الجينز مش لحاله بهاي المجموعة، عندنا كتير أقمشة ممكن ما نعرف نطرز عليها مباشرة، مثل المخمل، قماشة قميص انت عندك اياه ودك تخيطي عليه، قماشة قطن إلى آخره. يعني في كتير أقمشة أي قماش بتشوفيه مش منسوج بطريقة الأوبن ويف معناته ما بنقدر نطرز عليه مباشرة، وبالتالي بنحتاج قماش يساعدنا لا نطرز عليه. هلا القماش اللي بيلزمنا لحتى يساعدنا نطرز على هيك أقمشة بنسميه قماش الماركة، أو باللغة الإنجليزية بيحكوا له الويست كانفاس. هلا الويست كانفاس أو الماركة زي ما انتم شايفين
شايفين تشبه قماشة الإتامين، بس ما بنفع تستخدمي قماشة الإتامين بدل منها. يعني مثلا ما بنفع تستخدمي قماشة إتامين لحتى تطرزي على الجينز، لأنه قماشة الإتامين بعد ما تطرزي عليها بصير صعب كتير كتير إنك تفكيها وتسحبي الخيطان تبعونها من تحت الغرز تبعتك، بينما قماش الماركة مصمم لأنك أنت تقدري تسحبي الخيطان تبعته بعد ما تخلصي بكل سهولة، وبكون منشأ بطريقة أسهل إنك تطلعي الخيطان. فما بنفع تستخدمي قماش الإتامين بدل قماش الماركة. فقماش الماركة زي ما انتم شايفين برضو مقسم لمربعات شكله مثل الشبكة، فبنقدر نخيط عليه بسهولة لأنه عارفين من وين بدنا ندخل الإبرة. عندي الفتحات اللي بتدلني لحتى أقدر أشكل الإكس، وبقدر أعرف الأسطر وين عندي عشان أقدر أعد وأمشي بالباترن تبعي من دون ما أضطر أتحذر. وطبعا بما إنه مقسم بالتساوي بقدر أشكل الغرز الإكس عندي بالتساوي من دون أي مشكلة، فعشان هيك بقدر أستخدمه ليساعدني إني أطرز على أقمشة مثل الجينز والمخمل وغيرها. طبعا زي ما انتم شايفين أنا عندي هون 3 قطع. هون بنشتريها ممكن قطع صغيرة مثل هيك، أو ممكن إنك تشتريها بالمتر أو الذراع. ممكن انتم عندكم بالبلد اللي انتم فيها إذا رحتوا على محل الأقمشة ممكن إنكم تشتروها بالمتر أو بالذراع، يعني بتكون قطع كبيرة حسب قديش انت بدك. من ناحية الشكل ممكن تلاقوه شكله مختلف عندكم شوي، مثلا ممكن تلاقوه كله جاي هيك أبيض القطعة كلها. أنا اللي عندي هون شكلهم هيك مقسم وفيهم خط أزرق شوي، بس هو نفس القماشة. الفرق بس إنه هون مرات بيحبوا يقسموهم لأسطر، يعني كل 5 أسطر بيقسموهم أو بيعملوا معاهم خط أزرق لحتى يفصلهم عشان يساعدهم بالعد والتطريز. بس هو بالآخر نفس القماش. وطبعا زي ما انتم شايفين قماش الماركة في منه أرقام. هدول القطع اللي قدامي أرقامهم 8.5 10 و14 مثل قماش الإتامين. طبعا احنا حكينا من قبل عن الكاونت ومفهوم الكاونت بقماش الإتامين، نفس المبدأ بقماش الماركة. فهذه هذا القماش اللي احنا هنستخدمه، وهلأ حفرجيكم كيف نستخدم هذا القماش لنعمل تطريز. الخطوة الأولى هي تحديد القياسات للقماشة، شو الباترن اللي أنا بدي أستخدمه، وين بدي أعمل التطريز لحتى أقدر أقص القماش، وقطعة الماركة اللي لازمتني للتطريز. فطبعا زي ما أنتم شايفين أنا عندي قطعة الجينز هاي بدي أعملها محفظة صغيرة للأقلام، فزي ما أنتم شايفين هاي القطعة اللي بدي أشتغل فيها. المساحة اللي بدي أطرز فيها هي هاي المساحة اللي فوق، فبالتالي قصيت قطعة الماركة بهذا الحجم. طبعا أنا هون بدي أغطي كل هاي المساحة بالتطريز. إذا أنت بدك تغطي بس جزء صغير على الطرف بتقصي على هذا الأساس. إذا الباترن تبعك بده حجم أكبر بتقصي حجم أكبر، يعني حسب شو الرسمة تبعتك، شو القطعة اللي أنت عندك إياها، وين الخياطة بدك بالضبط تخليها تيجي، يعني بدك إياها بالزاوية، بدك إياها بالنص، بدك إياها تغطي كل القطعة اللي عندك، حسب بتقصي القماش على هذا الأساس. هلأ تاني خطوة هي إنه نثبت قطعة الماركة على قطعة الجينز بالشكل أو المكان اللي أنا بدي أخيط فيه. طبعا أهم شيء بهاي الخطوة هي إنك تثبتي قطعة الماركة بشكل مستقيم لحتى التطريز تبعك ما يطلع مايل أو أعوج. طبعا لحتى نثبتها بنجيب إبرة وخيط عاديين. أنا هون حستخدم خيط أبيض وإبرة عادية، وبتخيطي هيك بس على السريع على الداير. ما بدك خياطة تكون ماكنة أو تكون ماسكة القطعة كتير منيح، لأنه بالآخر إحنا حنفكها، فبس هيك رننج على السريع على الداير بس حتى تثبتها بالمكان عبين ما إحنا نبلش نخيط فيها وتثبت بشكل مظبوط. فهي تاني خطوة. طبعا الخطوة الثالثة هي التطريز. هلا هون بتجيبي الباترن تبعك وبتبلشي تطرزي كأنك بتطرزي على قماش الإتامين. فزي ما انتم شايفين تبلشوا تخيطوا أسطر والرسمة حسب شو الرسمة اللي عندكم. اوكي، وزي ما انتم شايفين أنا هذا الشكل النهائي للتطريز تبعي والباترن اللي أنا عملته. الخطوة الرابعة هي إني أفك قماش الماركة. طبعا قماش الماركة بينفك بإنه نسحب خيطانه خيط من تحت التطريز تبعنا، وبالتالي بتصفى الغرز اللي عندي على قماشة الجينز. فلحتى نعمل هيك أول شي بدي أبلش فيه هو إني أشيل الخياطة اللي عملتها على الداير لحتى أثبت قطعة الماركة على القماشة عندي لما بلشت. فبفك هذا الخيط بسرعة. فأول شي بدي أفك هذا الخيط. بعد هيك إذا كان قماش الماركة عندك فيه زيادة
على كتير من الأطراف. ممكن تقصريها شوي لحتى ما تغلبكيش وانت تقعدي تفكي فيها على الفاضي. بعدين بتبلشي تسحبي في الخيطان خيط مثل ما انتم شايفين قدامكم. طبعا هلا ممكن احيانا تحسوا الخيط شوية مش سهل انكم تشدوه خصوصا بالبداية، بس حاولوا انكم ترخوا القطعة تبعتكم شوي لحد ما يطلع عندكم الخيط. وكل ما مشيتوا بتسحيب الخيطان كل ما صارت العملية اسهل واسهل انكم تطلعوها. هذا هي بالنسبة لآخر خطوة. بس ما نخلص بنكون سحبنا كل الخيطان وصفت غرزة التطريز أو غرز التطريز اللي عندي موجودة على قماش الجينز تبعتنا. وزي ما انتم شايفين هذا الشكل لإلها. بعد هيك بتاخدي هاي القطعة وبتعملي فيها اللي انتي بدك تعمليه، مقلمة، شنطة، بدك تعمليها تي شيرت، بنطلون، مخدة، اللي بدك اياه. فهذا بالنسبة الخطوات اللي كيف نخيط فيها على الجينز أو أي قماش تاني غير الجينز. يعني هاي الطريقة كمان هي الطريقة اللي بنستخدمها لنخيط على الثوب الفلسطيني، لنخيط على قميص، لنخيط على بنطلون، لنخيط على شنطة إلى آخره. فبتمنى انه الطريقة كانت واضحة. اذا عندكم لسه اي سؤال اتركوا لي اياهم بقسم التعليقات تحت. وطبعا اذا عجبكم هذا الفيديو ريت تعملوا له لايك وتشاركوه. وطبعا اذا انتم جداد بالقناة ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لحتى تشتركوا بالقناة وتوصلكم الفيديوهات اول باول. وبشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. باي باي.